مرحبا، معكم توني، واليوم رح نحكي عن زنت 12 اكس بي. زنت 12 اكس بي. بالمبدأ هيدي الكاميرا تصنعت بروسيا على ايام الاتحاد السوفيتي، وكانوا عم بيصنعوها تقريبا من 1980 ل 1990 اذا مش غلطان. وفيك تعرف ما هيدا الموديل اللي عندي بالتحديد هي تصنعت بال 87. وفيك تعرف هيدا الشيء اذا بتطلع من ورا، ما بعرف اذا مبين عليكم محل ما مكتوب السيريال نمبر تبعها. اول رقمين بحدد لك اكتريت هول الكاميرايات الاولد كاميراز وخاصه الراشن كاميراز بالسيريال نمبر. اول رقمين هن بيقولوا لك السنه اللي تصنعت فيها هاي الكاميرا. هاي الكاميرا بيجي عليها بالمبدا الهيليوس M44-4 لينس. انا عندي الاولدر فيرجن تبع الكلاسيك فيرجن اللي هي M44-2 هيليوس، اللي هي بتجي 58 ملم f2. كانوا يعتبروا الروس بفترتها انه ال 58 ملم هي اقرب للانسان كيف بيشوف، versus كانوا يعتبروا الويسترن انه ال 50 ملم هي الاقرب لنا كيف رح نناقشها. هاي اللينس مميزة جدا. رح اعطي هيك كم شغلة، ما رح فوت بتفاصيلها يعني انه فينا نحكي بفيديو كامل عنها قد ايه مميزة هاللينس ومستعملة، وحتى اليوم بال 2020 بيستعملوها كتير اذا بدكم بالسينماتوجرافي. اتس ريلي جود لينس، كتير مميزة. بس اعطي بس هيك تريك صغير عنها فرجيكم. هيدي الابرتشر تبعول هيدي اللينس بتجي بطبيعة الحال فوق، يعني على اخر اللينس من ميلة فوق، ستابلس يعني بتبرمها بلا كليكس. بس فيها another step مثل ما شايفين هون. this is with clicks، بتجي لها كبسات. هيدي شو بتعمل؟ رح اعطيكم هيك بريفلي عن الموضوع. بالاساس فيلم كاميراز خاصة SLR كاميراز انت بتطلع من قلب اللينس، يعني قد ايه الابرتشر فاتحة او مسكرة بتأثر على قد ايه الصورة رح تقشعها بالفيو فايندر فاتحة او غامقة. في لينسات كانوا اوتوماتيك يعني بتكون على طول فاتحة على الماكسيموم ابرتشر، بهالحالة f2، وبس تكبس الشاتر بتسكر حسب انت الابرتشر اللي منقيها. هيدي ما بتشتغل على هالطريقة الا غير سيستم، وهيدي بدك تعملها مانولي. يعني بمعنى ليتس سي انا بدي صور ب F8 خلينا نقول، حطها هاي الفوقانية على ال F8 مثل ما شايفين النقطة الحمراء. شو بيصير عندي هلا؟ صار عندي مجال اقدر ابرم الابرتشر بين ال F2 وال F8، بس ما بتخليني اطلع فوق ال F8. سو حددت لها الرينج اللي انا بدي اشتغل ابرتشر بين ال F2 وال F8. شو بيفيد هذا الموضوع؟ يعني انا عم صور لتسي بدي اصور ب F8، اذا حطيتها F8 رح تكون الفتحة الابرتشر صغيرة، تطلع من الفيو فايندر رح يكون غامق شوي الصورة تقدر تعمل فوكس وهيك. اللي بتعمله بتحطها هيك، بتحط تبرمها على ال F2 تكون فتحتها على الاخر، بتحطها بتاخد الفوكس تبعولك يو فريم ات اند ذن قبل ما تكبس الشاتر وتصور بترجع بتردها على الاف 8 بلا ما تقعد تطلع دغري تبرمها على الاخر، لانه انت عامل سيت اب بالاساس على الاف 8. بتبرمها دغري على الاف 8 and you take the shot. هيدا الشيء كتير I think it's tricky and nice، يعني ما فكرة جيدة. تستعمل كمان هلا اذا عم تستعملها on digital cameras as a video lens. مفيدة بحالات معينة. خلينا نقول انت عم بتصور مشهد ببلش جوا ببيت او بيرجع بيطلع لبرا. اذا بدك تغير الابرتشر يريد انت تقرا الابرتشر قبل بوقت كيف رح تكون. خلينا نقول انا عم صور جوات البيت ب F2 وبس اطلع لبرا رح يكون في كتير ضوء بطبيعة الحال، بدي صغر الابرتشر. بحددها مسبقا. خلينا نقول لتس سي رح اطلع لبرا بدي روح للاف 11. بحددها انا على الاف 11 بحطها وببرمها على الاف 2، بكون عم صور جوا وبس اطلع لبرا اوتوماتيكلي ببرمها بلا ما حتى اطلع وين، ببرمها على الاخر
سموثلي لانه ستابلس، بتبرمها وبتوصل على F11 بس توصل لبرا. سو كمان شغله مفيده. ما راح نحكي كتير بقى عن اللينس، اوريدي حكينا كتير. خلينا نحكي عن الكاميرا. زين 12 اكس بي. رح نروح اول شيء نظرة على شو في عليها. هي بسيطة، ما في عليها كتير اوبشنز. نبلش من ميلة الشمال، عندك الاي اس او او اي اس اي. ببلشوا من 16 32 65 130 250 و500، وفي ستبس بين كل وحدة ووحدة. يعني مثلا بين ال 130 و 100 و 250 في نقطة اللي هي بالمبدأ المفروض تكون 200. وبتبرم على هالشكل بهالبساطة. هيدي عملت شمال. فوقها فيها ريوايند اللي بترجع بتلف الفيلم بس تخلص، وكمان بتسحبها لفوق you push it up، بتفتح الكاميرا تحط فيلم جديد بقلبه. تسكرها تحطها على هالشكل. عملت اليمين شو في عنا اول شيء الشاتر سبيد. هون دايل. ما عنا كتير سرعات بالشاتر سبيد بهالكاميرا. يعني عنا بطبيعة الحال عنا بلب بيرجع عنا 30 من الثانية اللي هي اكس فور مع الفلاش سينك بتشتغل 30 من الثانية. عندك 60 من الثانية، 125 200 و500 من الثانية. هذا هو. وعلى هاي الطريقة بيبرم كمان بكل بساطة، ما بدك تقبى ما بدك تعمل شيء. حدا عنا رح نط ستيب اللي هي عندها الفيلم وايند ليفر، اللي هو انا عندي الكاميرا شوي هيك بتحسه عم بعقد شوي، بس عم بعلق، بس انه بيشتغل طبيعي ما في مشكله فيه. وفوقها بلت ان في عندك الفيلم كاونتر. هيدا جاي مانيول، يعني بس تحط فيلم جديد انت يو هاف تو بدك تحطه ست على الصفر. في عندك هون الارو اذا مبينين، بدك تبرم هيدا الشيء وتحطه وين الحديده، بدك تحط الصفر هالشكل مع الارو وبتبلش تصور. وهو كل مره انت بتبرم اليو وايند الليفر بيطلع وان شوت وان شوت وان شوت هالشكل. عندك الشاتر ريليس اللي هو هون، وبيجي ثريدد تقدر تحط اذا بدكم كيبل ريليس. وفي كمان عندك شغلتين هون، في شيء اسمه تي وفي. الفي هو بينسق مع السيلف تايمر اللي هو هون. يعني you cocked the shutter already cocked. اللي بتعمله انه بتكبسوا للشاتر نص كبسة وبتبرموا عملت الفي، بيعلق بصير واطي هون. ساعتها بتحط السيلف تايمر لتحت، كمان بتشوفوا هون مكتوب عليها في، ويو كليك اون ذس وان بيعطيك بالمبدأ اذا مش غلطان حوالي 7 ثواني. فينا نرجع نقدم وبتاخد الصورة على الشكل. اوكي، هيدي بخصوص السيلف تايمر. عملت الثانية في عندك التي بالمبدأ بتستعملها اذا انت عم بتصور ان bulb مود. يعني بس تبرم الشاتر على البالب، اللي بتعمله بتكبس بتاخد الصورة وبتبرمها على اليمين. بس تبرم على اليمين كمان بتعلق مثل ما شايفين، وبيضل هلا الشاتر مفتوح لحديت ما ترجع تبرمها، ترجع بتجلسها بيفتح الشاتر، بيرجع بتسكر الميرور. هاي الطريقة تاخد اللونج اكسبوجر بهالكاميرا. الفيو فايندر بالكاميرا is bright and nice. منه عاطل، وفيها فيها built in light meter. هيدي الكاميرا بسيط كتير، عبارة عن نقطتين جوا ضوين LED، واحد هيك على الجانب بتشوفوه، واحد فوق وواحد تحت لون حمر. وقت يكون مضوى ال LED الفوقاني يعني الصورة تبعوتك is overexposed أو فاتحة، واذا مضوى الضوء التحتاني بتكون صورتك اندر اكسبوزد. هلا حسب ماي ريسيرش اذا عم بيضووا اثنين بيضووا يطفوا، يعني انت بيسكلي almost on spot بالاكسبوجر. واذا ضلوا مضويين اثنيناتهم سوليد ضوء اضاءه بيكون الاكسبوجر 100%.
هلا انا بحالة هالكاميرا ولا مرة ضووا مع بعض exactly. دايما اقرب شيء فيك تعمله هو انه بيصيروا يضووا ويطفوا اثنيناتهم، يعني تقريبا صرت. وحسب التجارب معي صورتها بالكاميرا I was on spot، كانت عم بتصيب، ما في مشكلة بالموضوع. هاي الكاميرا كمان عندها هون حد الفيو فايندر، هيدا الدور بتفتحه فيك تحط 2 باتريز. هي الكاميرا بتشتغل فولي مانيوال، ما في، مش بحاجة للبطارية لتشتغل. البطارية بهالكاميرا بس تستعمل كرمال لايت ميتر. فيك تحط لها ال L43 يعني على هالشكل، هو الصغار مثل ال L44 بس اذا بتلاحظوا ارق شوي. بتاخد بطاريتين من هالنوع. وعادة بس تكبس نص كبسة يو اكتيفيت الميتر سيستم بهالشكل. هاي الكاميرا في إلها عكس صغيرة، عندها هول 2 رينجز لتقدر تعلقها نيك ستراب، لأنه في كتير كاميرات بهالفترة ما كانوا يجوا، بدك تضطر تحط لهم هاي العلبة الجلد لتقدر تعلقها. هيدي بتجي built in فيها which is a good thing. في بقلبها hot shoe mount كمان you can synchronize بلا كفر انا اللي عندي. you can synchronize مع البي سي كيبل هون تقدر تستعمل فلاش مثل ما قلنا على السينك اللي هي 30 من الثانية. من الكعب you have a tripod mount. الحلو انه بيجي قدام so you can always open وتعمل بدك اياه، هي محطوطة على الترايبود ما في مشكلة بالموضوع. بالمبدأ هذا كان كل شيء للزنت 12 اكس بي. رح فرجيكم شوية صور couple of shots انا اخذتهم اذا مش غلطان ب الفورد دلتا 400 سبيد فيلم بلاك اند وايت، هو كمان ظهرني بالبيت. انا كنت بليز بالنتيجة صراحة، ما كان في مشكلة بالموضوع، حبيتها ومن وقت لوقت على طول برجع لها هالكاميرا يعني بصور فيها I enjoy it يعني. وانا جبتها كمان بالتحديد هالكاميرا لانه عندي كتير M42 ثريد اللي هي هاي بتاخد M42 ثريد ماونت لانسز very common على الشكل اذا بتشوفوا very common thread mount. وعندي كتير لانسات كنت جايبهم انا لانه بستعملهم on my digital cameras، وما كان عندي فيلم كاميرا. عندي الاولمبس بتاخد OM mount، وعندي some range finders و other cameras ولا واحدة منهم تاخد M42. so كان عندي choice بين هاي او Pentax which is كاميرا كتير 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 جيدة، بس ثاقبت لي هيدي بسعر كتير مناسب و قلت ليش لا. anyways هذا كان كل شيء لليوم. ان شاء الله اعطيتكم معلومات مفيدة. بليز تذكروا تو لايك شير اند سبسكرايب، واذا عندكم اي اسئلة او استفسارات please write them down in the comments. و thank you for watching and see you next time. Cheers.